السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. J'espère تكونوا كامل لاباس خياتي وانتوما تشوفوا في هاد la vidéo تاع اليوم. كما راكم تشوفوا tartelettes بال sablé breton. هي الصح والصح على ال sablé breton كنت déjà حطيتهم comme photo mais ما حطيتوش فيديو. كاين بعض المشتركات قالت لي حطيه، eh ben اليوم لبيت الرغبة وحطيته. هذا ال sablé trop bon. قولوا بسم الله، بديت وعلى صليت عليه الصلاة والسلام. بسم الله. هنا نجيب كاسرونه، عندي 300 غرام تاع حليب ولكن درت 250 والباقي درت حليب غبرة هكذا باش يكون consistant. عندي 150 غرام تاع سكر، عندي 80 غرام نشا، وعندي بيضة كاملة وصفر بيضتين. الكريمة الاولى راح نحطها في كاسرونه هكا، نخلط bien parce que هذيك la poudre ما دابتليش مليح. ومن بعد نكمل les autres في les récipients. نجيب récipient، نرمي هذاك، قلت بيضة وصفر بيضتين، عندي 80 غرام تاع نشا، 150 غرام تاع سكر عادي، سكر حبيبات، ونشا هي المايزينا. اللي ما يعرفش واش معناتها نشا، هي المايزينا. رايحة نخلط كلش هكا بارد في بارد tout d'abord هكا، et puis كي يسخن لي شوية الحليب تاعي نجيب نفرغ شوية برك فوق la crème. علاش راني نفرغ هنايا؟ باش هذاك الصفر تاع ولاد الدجاج ما ياخذش choc مع الحليب، hein. En plus de ça راح يذوب لي هذاك النشا والسكر ومن بعد ما يغلي لي الحليب. هاد la méthode normalement تعرفوها. بعد ما يغلي لي الحليب، علاش نغلي الحليب؟ باش نسبق ما يقعدش البيض فوق النار يطيب لي، يعني علاجه هكا. رايحة نزيد هنايا la vanille والقرصه تاع الملح، ومن بعد نجيب الحليب ونبدا على ظهر المغرفه نسربي فيه ونفرغو كامل في هذاك ال récipient. نخلط مليح bien ومن بعد نعاود نرجعو في الكاسرونه ونعاود نحطو فوق النار. كاسرونه، je sais pas واش تعيطوا لها نتوما في les ولايات تاعكم، معناتها كاين اللي يعيط لها طاوه، كاين، ماذا بيا تقولوا لي واش تقولوا الكاسرونه نتوما في الولاية تاعكم. نعاود نحطها فوق النار ونخليها حتى تجمد. بصح انايا زدت خليتها واحد 2 دقائق وانا نحرك فوق النار هكذا باش تنشفني مليح. ومن بعد je filme contact هكا، papier film هكا باش ما يضربهاش الريح ومن بعد يولوا لي les bulles تاع الماء، ونخليها de côté. نولوا la pâte هي الصح. هنا في la pâte واش عندي؟ عندي 220 غرام تاع فرينه كنت وزنتها، عندي قرصة ملح bien sûr. هذه la pâte يعيطوا لها la pâte de breton، تجي هايلة ما تجيش sablé de breton، ما يجيش كاع كيما الاخرين. عندي هنا 3 صفار بيض، وعندي هنايا 150 غرام تاع سكر عادي حبيبات، وعندي هنايا 150 غرام مارغرين. ومارغرين انا اللي استعملتها هاد المرة درت تارتينا هكذا باش تعرفوا. اللي يحب يدير، تحبوا ديروا ماني، ديروا اللي حبيتوا، l'essentiel margarine. Donc انايا هنايا رايحة نصابلي غير بيديا la margarine وهذيك الفرينة والسكر هكا. زدت لهم bien sûr هنايا شوية تاع la vanille، وعندي هنايا un paquet تاع خميره الحلوى. بصح الخميره هذه ما كنتش دايرتها vraiment في les bacs، donc obligé لازم نجوزها على الصفايه هكا، on sait jamais كاش ما des grumeaux. ونبدا نخلط كامل هكا، c'est-à-dire نبدا نصابلي بيدي عادي. واللي حبت ديرها في روبو تاني يجي في روبو، ديروها في روبو هذاك تاع اللوز يدور هكا، ما تغنجقوش كامل يديكم هكذا. دوك انا نصابلي فيها هكا، وعلى بالكم déjà هي بالزبده كيما راكو تشوفوا رايحة تتعجن وتنطم كامل. Voilà، اللي راح يشمخ لي la pâte هي عندي غير صفار البيض. صفار البيض هدايا يعطي طراوه plus كيما راكو شفتوا la pâte هذه راهي فيها بزاف le gras، c'est-à-dire هذه تجي هاد صابلي يجي بزاف هشيش وبنين en même temps. Voilà، يعيطولو sablé de breton. Donc هنايا هكا بعد ما طمت لي la pâte هكا، شوفوا شوف هنا طميتها، on dirait خلاص راهي مشمخه. Donc اللي راح نشمخها به هي هاد الصفر تاع ولاد الدجاج هكا كيما راكم تشوفوا. نطم la pâte هادي، ولكن عندها عيب واحد هاد la pâte، وشنو؟ لازم ترتاح في ال frigidaire au moins واحد الساعه، c'est-à-dire هذيك la margarine تشد روحها، تحكم روحها باش نقدر نخدم بها. Sinon bien avant impossible تخدموا بها parce que تكون بزاف طرية وتتفتت. Voilà، donc انايا هكا نطمها هكا برك بيديا، نجيب papier film. هكذا، ونحطها au moins واحد الساعة في الفريجيدير باش نخدم بها. نولي هنايا la crème ديالي، ها هي، شوفوا بعد ما بردت لي، ما درتهاش في الفريجيدير شكش ولات. هنا نعطيكم ملاحظه، شوفوا هاد les crèmes اللي رايحين زعما تزينوا بهم، انا هنايا ضربتها برك بال batteur، شوف parce que بعيد على le plan de travail، c'est pour ça ما وريت لكمش. ضربتها، ما درت لها والو، شكش ولات، غير ضربتها شكش ولات. كاين ملاحظة نعطيها لكم، la crème هذه من بعد عاود تشد روحها وما تجيكمش يعني bien bien. واش ديروا لها؟ لازم نخفوها شوية بالزبده، بتجينا شغل هايله، تجي شغل خفيفة شويه. Alors ديروا لها مغرف وحده تاع مارغرين وضربوها، ولا تقدروا باش يحكم لكم الديكور شباب، ديروا ورقة تاع جيلاتين، تشمخوها في الماء بارد، تعصروها وديروها في la crème مادامها سخونه، وبعد تضربوا كل شيء هكذاك. même كي ديروا مغرف تاع مارغرين ما طيح لكمش وما يطيح لكمش الديكور. هذه كملاحظه صغيره. نجيب la pâte ديالي، جبت la pâte de breton تاعي او sablé de breton، وراني درتو في ال papier sulfurisé ونسيي نحلو. شوفوا، اذا حبيتوه خشين طلعوه شويه، واذا حبيتوه رقيق هادية هكذا، parce que فيه، ديروا حسابكم بلي فيه la levure. شوف، تحبوا ديروا هكا تاع 1 سنتيمتر، تحبوا دوبليوه ديروا قريب 1.5 centimètre. انا عاودت كومباكتيتو، c'est-à-dire عاودت بدلت le carré تاعي، حبيتو شوية خشين. انتوما لكم الاختيار، انا نوريكم وانتوما دبر راسكم. Donc انا عندي les cerceaux هادوما و sablé de breton. هذا ماشي ديري وتحطي، هو يطيب في هاد les cerceaux ولا في les moules. علاش؟ باش يطلع كامل الجوانب ديالو على هذاك ال moule وما يهبط لكمش. Donc انايا جبت سنيوه، اما ديروا هاد العفسة parce que ومن بعد كي تقعدوا c'est-à-dire تموليوهم، لازم la pâte تقعد هكاك في هذيك la forme، ما تقعدوش تعاودوا تنحو، sinon يخرجوا لكم كامل معوجين. Donc انايا راني موليت هكايا، c'est-à-dire درت ب l'emporte-pièce هكا. شوفوا، انا نحيت وحده باش نسقمها، شوفوا تكسرت لي tellement هشيشه هاد la pâte. علاش قلت لكم ديروها ساعة في فريجيدير؟ ما تعطيكمش الطوع 100% كي تجو تخدموها، c'est-à-dire كي تجو تخدموها اخدموها sur place. Donc انا عاودت ديبلاسيتهم هكا غير بالعقل هكا، وعاودت حطيت فوقهم ال moule عادي هكا كيما راكم تشوفوا، c'est-à-dire حاجة ما راهي صعيبه، كل شيء ساهل. و voilà، هكا حطوهم بلا ما تمسوهم من الداخل، خاطر لو كان تمسوهم راح يلصقوا لكم في les bords، ومن بعد كي تجوا ديموليهم يجيكم difficile. طيابهم راح يكون 180 درجه، وكل وحده كيفاش تحب. انا نحبهم هكا شغل croustillants، نحبهم هكا حميمرين bien. تحبوا تنقصوا على هاد la couleur نقصوا. شوفوا، هذا هو sablé de breton. شوفوا، نديموليهم بعد ما يبرد، انا هنايا راهم شوية سخونين، نديموليهم ويخرجوا لي على حبه كيما راكم تشوفوا. وزيد نقول لكم حاجه، بنان بنان، c'est-à-dire ماشي كيما الاخرين. شوف كيش يجوا مرفودين، يجوا هايلين، ماشي كيما هذيك la pâte sablée، نبدلو شويه. Voilà، ونولو la décoration ديالنا. Bon، انا درت la crème هنايا في la poche هذيك jetable. En tous les cas ما حبيتش ندير ni les douilles ni rien du tout parce que ماشي مشروط. La décoration راح نغطيها كاع بالفريزا، donc c'est pas la peine. Donc ديروا ما حبيتو، هكا دويرات، تعبزوا في الوسط، كيما تحبوا. انا برك قلت لكم la crème تاعي ما كنتش درت لها الزبده، ضربتها برك. نتوما ديروا لها شوية الزبدة باش تجي شوية خفيفة وتجيكم هايله، وما تكثروش sinon تجيكم طايحة بزاف. هنا بعد ما عمرتهم هكا راح نديرهم شغل pyramide، c'est-à-dire يجوا مقبين شويه. نسقمهم بهذيك la spatule راكم تشوفوا فيا، ولا مغرفه ولا هي حاجه، ماشي مشروطة لازم تجبدوا دوزان ولا غير بالمغرفه وانتم فارينها. واذا كانت خاصتني شوية من الفوقه، bien sûr رايحة نزيد لها شوية la crème باش نقببها باش نقدر ندير la décoration. شوفوا خياتي، هنا la décoration ديروا ما حبيتو، ماشي مشروط ديروا la décoration تاعي. تحبوا ديروا تقسموا حبات تاع الفريزه، حبه برك دوائر هكا مدورين راح تشد لكم كامل la surface. تحبوا ديروهم هكا مقطعين صغار، كيف كيف يجوكم هايلين. La décoration نتوما ما حبيتو، على بالنا بلي ماشي وقت الفريزه وراهي غاليه، mais حبيبات يديروا لكم حاله. Voilà، كيما راكم تشوفوا انا راني نزيد شوية و la décoration ها هي. يعني نحكم الفريزه entière قطعتها على أربعة، كاين اللي قطعتها على زوج، ونديرها شغل هكا شغل مروحة شغل. طايحة على بعضها. Voilà، جاتني في راسي هكا، رايحة نديرها هكا. Voilà، انا رايحة نكملهم كامل بهاد la décoration، قلت لكم جاتني خفيفه. Et puis رايحة ندير لهم شوية la gelée من الفوق، bien sûr، باش تجي هذيك la brillance. وتقدروا تاني ديروا لهم شوية برك pistache pardon مدشدش غير من الفوق باش تمد هذيك la couleur ما بين ال vert وال rouge، تجيكم بزاف روعه. هادو هما les tartelettes اللي درناهم اليوم تاع ال fraise ب sablé de breton. راح نقسم لكم شوية la tarte باش تشوفوا برك هاد الصابلي، ماشي la crème وماشي ال fraise، bien sûr راكو تعرفوا les goûts ديالهم. وكملاحظة، اللي حبت تنقص شوية سكر في la pâte تنقص، واللي حبت تنقص شوية سكر في la crème تنقص، يعني السكر نتوما اللي تتحكموا فيه. En tous les cas، la recette elle est exacte والمقادير راهي مضبوطه. هادو هما les tartelettes تاعنا تاع اليوم تاع sablé de breton. شوفوا هنايا قسمت لكم شوية برك باش تشوفوا. وهنايا الصابلي تقدروا ديروه عالي، تقدروا ديروه هابط، نتوما اللي تحكموا فيه. هنا وصلنا la fin تاع la vidéo. À d'autres recettes، تهلاو في روحتكم، سلام.